العلاقة ما بين سيولة الغشاء ومقاومة الأنسولين دي من أهم الاكتشافات اللي بتعرفنا ليه نوع الدهون اللي احنا بناكله بيأثر على السكر في دمنا. ايه القصة ببساطة؟ ازاي الأنسولين أصلا بيشتغل في جسمنا؟ الأنسولين ده يعتبر مفتاح بيروح للقفل بتاعه، واللي هو عبارة عن بروتين مستقبل موجود في غشاء الخلية. المفتاح ده أول ما يركب في القفل بتاعه اللي هو الانسولين ريسبتور الموجود في غشاء الخلية، بيبدأ الانسولين ريسبتور ده يدخل أو يبعت إشارته لجوه الخلية عشان قنوات السكر تبدأ تفتح، والسكر العالي في الدم يبدأ يدخل ويغذي الخلية من جوه. عشان القفل ده يبدأ يبعت إشارته لجوه الخلية أو يتحرك علشان يوصل الإشارة بتاعته لجوه الخلية، لازم السائل ده يكون مرن. بالظبط كأن في سفينة ومعاها إشارة معينة أو معاها رسالة معينة وعايزة تمر خلال بحر معين علشان توصل لجزيرة اللي هي الخلية من جوه، وتوصل الإشارة دي أو الرسالة دي للجزيرة دي. لو البحر اللي حوالين الجزيرة ده سائل، يعني في صورة مثلا وليكن زي ما حفلتنا بنتكلم فيها دلوقتي زيت سائل، يعني الغشاء اللي حوالين الخلية المرونة بتاعته عالية والسيولة بتاعته عالية، السفينة هتقدر تاخد الرسالة وتعدي وتوصل بيها لجوه الجزيرة وتوصل إشارة لجوه الجزيرة، ويبدأ الشغل بتاع الرسالة ده يحصل بعد كده. أما لو فجأة البحر ده السائل ده اتحول إلى جليد، السفينة هتتحشر في مكانها ومش هتقدر تعدي بالرسالة دي لجوه الجزيرة، مش هيقدر المستقبل بتاع الإنسولين ده يعدي ويوصل لجوه الخلية علشان يوصل الإشارة بتاعته وقنوات السكر تبدأ تفتح، فيفضل محشور زي ما هو والسكر يفضل عالي في الدم. وهي دي ببساطة مقاومة الإنسولين. طيب ايه الحل؟ نركز في نوع الدهون اللي بناكلها. لما ناكل احماض دهنيه غير مشبعه زي ما قلنا زيت الزيتون، المكسرات او حتى البذور، واللي هتخلي الغشاء بتاع الخليه سايل، وبالتالي الاشارات بتاعه الانسولين وتفتح قنوات السكر والسكر اللي في الدم يبدا يدخل لجوه الخليه، وبالتالي تتحسس الخلايا للانسولين.